انا غلطت غلط كثير كبير ونسيت المبدأ يلي انا بلشت فيه. كنت مستني اني اظبط شعري، وكنت مستني انه الكركبة اللي وراي اخلص منها وارتبها لحتى اعمل محتوى، وكنت مستني لحتى البس لبسي ويكون لبسي كتير مرتب لحتى اطلع قدام الكاميرا. مستني كنت تكون نفسيتي كتير تمام لحتى اكون عم بصنع محتوى. بس يلي خلاني اعمل هذا الفيديو حاليا هو انتو. كيف شلون انا بلشت، وشلون انه انت لازم تبلش باقل الامكانيات الممكنة. بلشت بموبايل كان ممكن مستحيل يطالع الدقة يلي انتم عم تشوفوها حاليا، والان عندي موبايل احسن وعندي عدة تصوير وعندي اضاءه، ومع هيك كنت فاقد الشغف اني اعمل فيديوهات. بس اليوم قررت اني اعمل فيديوهات بشكل عفوي جدا مهما كانت النتيجة، ولكن الاستمرارية هي اهم شيء بخطواتنا نحو النجاح. الفيديوهات الجاي كتير رح تكون حلوة، رح تكون عفوية أكتر، ويمكن يكون في تغيير بمنصة.